不想被你一想飞，不想被你一梦。سلام وليداتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اهلا وسهلا استاذ. مرحبا حبيبه بنتي، مرحبا، انتي جديده معنا في القسم. نعم يا استاذ. مزيان، وعرفيني على نفسك. اسمي جوليا. الله على اسمي. الله، ماشي بحالكم يا وجه النحس، اسمك جميل. شكرا يا حمزه. ما دواش معاك. وانت شو دخلك؟ اي علاش دخلني؟ ايوا تخرجي والله تنضرب عليك واحد نتفه ما عمرك شتيها. سكتينا، انا غادي اضربك شي واحد. علاش قال؟ عاودي ما صدقولين، لم افهم شيء. اعيدي. قلت لك سكتي، غادي اضربك شي واحد. هي تتعرف شحال هادي؟ لا، وشكون اللي علمها هاد الكلمه؟ كنت نعرفها انا وياك. الله ما نعرف، الهضره ماشي هنا. عيب بلاتي دابا نتفاهم. جوليا ما تتكلميش معها، انها قبيحه عنيفه. اوكي ماشي. داري شحال عناب وحمزه والعناب. شكون اللي قالها؟ انور ولي قالها. هيا فمك. امي ماي مادر ناري تتخرج. هاي هو تتخرج. هاي الشهادة عليك. هند شهدي لي. انا ما شاهده على حد. سير اخويا عطيني اتساع. سير يا كمسينا. هيا ابدلاتكم هاد كورونا داخلين مشاهدين البلافون. واخا انا اصلا ما نحاشيش لك، راني ندوي مع البنت جديده اختي. اختي هذاك المكلخ راه ما تفهمش الدارجه. الله يجازيك بخير، ديها في راسك. غادي نقول لك راه اللي مكلخ واخا تجيب ليه 5 دي مايو. اختي اخوي ليك دراس. هادي قمعه داكشي اللي كتقلب عليه انت لقيتيه. يلاه لقى اف شاهد الصف. انا راه على ابواب التقاعد وهذا العام الاخر ليا، كنتمنى يدوز معكم مزيان. نسيت ما قدمتش لكم راسي. سميتي حمزه قرشان، الملقب بسان دخان، استاذ في ماده سواق سوس سي بوسي في اللوز تاع تحنقيز اللوز. انا عندي اللي بغى يقرا مرحبا به، واللي ما بغاش يقرا لا يقري ما، واللي عنده شي هضره يقولها دابا. واش تعيد؟ نعم ولدي. ممكن نسحب ندير واحد الهنيه نخرج في حالي. ها تنشجعك على هذا العام النبيل. جزاك الله خير انا استاذ، وانا مشيت خليت لكم هذا القسم طريق جافي. عاك الله عليكم يا وندا. استاذ عندي واحد الماتش في تيران تاع الطراب، وانت راه عارف الرياضه مفيده للصحه. بصح ما عندي ما نقول. الله يحفظك استاذ. انا ما كرهتكمش كاملين ديروا بحال هاد التلاميذ هادو وتخرجوا تعطيوني باتساع وتطرقوا عليا زلافتكم. هي الاولى استاذ. يا وانت اش باقي تتسنى؟ تتسنى جوليا راه سالينا. هكا صافي راه قلت لك سالينا. لا صافي انا طفي الغضب استاذ. انا مع السلامه. باي باي جوليا. ايوا دابا مزيان، كنت درتها من الاول وكاع ما جيتو. جوليا نبداو الدرس ديال الحب من اول نظره. يا تبي معايا عبالي افهم بس شي.